نعم، l'attente bagages مين يكونوا هي في les normes exactement. هنا عندنا entre 50 minutes 1 heure. مع كان عندنا مشكل avant مع الخطوط الجوية الجزائريه، normalement هذا المشكل غادي يحلوه اليوم باذن الله. عندهم 19 manutentionnaires غادي يتريكروتا اليوم باذن الله. المعلومة اللي عندي باش يرونفورسو l'effectif، كان عندهم مشكل في هذا هو المشكل اللي عندهم. يتريكروتو. كاين des saisonniers وكاين نعم سيد الوزير، نعم سيد الوزير، مع الخطوط الاجنبية ما عندنا حتى مشكل. المسافر من يخرج يلقى ال tapis déjà يدور ويلقى la valise تاعه. كان عندنا مشكل ما نكذبوش مع الخطوط الجوية الجزائريه. باذن الله هذا المشكل مع رانا داخلين نوصل للسياق، normalement اليوم ينتحل. على بالي كان معايا المدير تاع الخطوط الجوية الجزائرية باللي كاين 19 manutentionnaires اليوم يبدا الخدمه.